السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزملاء والزميلات المسجلين معنا في دبلوم التخطيط الاستراتيجي للمؤسسات والأفراد، سنتكلم في هذا الدبلوم عن أهمية التخطيط الاستراتيجي للمؤسسات والأفراد. فطريق النجاح هو يمر عبر التخطيط، فإن لم تحسن التخطيط للنجاح فأنت تحسن التخطيط للفشل، سواء قصدت ذلك أم لم تقصد، وأكيد لا أحد يقصد للتخطيط للفشل، وإنما إذا أردت النجاح فعليك بالتخطيط العلمي وبشكل استراتيجي للنجاح، سواء على المستوى الشخصي بالتنمية الذاتية وسواء على مستوى المؤسسات، وذلك باتباع وسائل التخطيط الاستراتيجي. فسنتحدث في هذه المحاور عن مقدمة عن التاريخ لهذا المصطلح، مقدمة تاريخية للتخطيط الاستراتيجي، ثم ما هو هذا التخطيط الاستراتيجي ومفهوم التخطيط الاستراتيجي، ثم ننتقل إلى تعريفات مختلفة لهذا التخطيط، ثم سنتحدث عن الفرق بين التخطيط الاستراتيجي والمصطلحات القريبة منه، وأهمها مصطلح التخطيط طويل الأجل، لنعرف الفرق بين المصطلحين لأنه كثيرا ما يختلط الأمر بينهما. ثم سننتقل إلى عناصر التخطيط الاستراتيجي وأهمية هذا التخطيط، وما هي أهداف التخطيط الاستراتيجي، ثم ننتقل إلى خصائص التخطيط الاستراتيجي ومزايا هذا التخطيط، ثم سننتقل بعدها إلى المعوقات المحتملة للتخطيط الاستراتيجي وكيف يمكن تداركها وما هي مستويات التخطيط الاستراتيجي، ثم سننتقل بعدها إلى مراحل التخطيط الاستراتيجي والتي يمر بها، ثم نماذج عن المدارس الفكرية للتخطيط الاستراتيجي وأنواع التخطيط الاستراتيجي، ثم سننتقل إلى مقومات نجاح التخطيط الاستراتيجي والمدارس التي تحدثت عن هذا التخطيط، ثم سننتقل إلى خصائص الأفراد ذوي التخطيط الاستراتيجي، ثم سنختم بخاتمة مناسبة تلخص لنا وتعيد تسليط الأضواء على بعض النقاط الهامة التي أحيانا يتم التغافل عنها أو نسيانها أو تجاوزها أو عدم الشعور بأهميتها، ثم ننتقل إلى نماذج اتبعت التخطيط الاستراتيجي العلمي فانتقلت من بدايات متواضعة إلى أن ارتقت إلى سلم النجاح المؤسسي وسلم النجاح المادي، وأصبحت مضربا للمثل في التفوق والنجاح باعتمادها للتخطيط الاستراتيجي. ولكن السؤال الهام: ما الذي سيخرج به الناجح في هذه الدورة معنا؟ الناجح معنا في هذا الدبلوم المهني سيمتلك خارطة الطريق للنجاح، وذلك لامتلاكه آليات ووسائل وتقنيات التخطيط الاستراتيجي. التقنيات والوسائل والآليات هي تقنيات فكرية علمية، لا يمكن للنجاح الاستراتيجي إلا بتخطيط استراتيجي وكيفية وضع الأهداف الاستراتيجية، ثم مراحل تنفيذها ومتابعتها وبقية عناصر التخطيط الاستراتيجي. فبالتالي عندما امتلاكك لهذه الخارطة الفكرية ستقوم بالعمل على تطبيقها على أرض الواقع لتصل إلى أهدافك الاستراتيجية التي تصبو إليها. ودمتم في رعاية الله، وإلى الملتقى في محاضرتنا الأولى القادمة إن شاء الله.